السلام عليكم، مرحبا بكم معنا toujours في اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم جبت لكم جديد. حنا رحنا للمتابعين الكرام تاعنا اللي راهم toujours اتصلوا بينا، toujours يحوسوا علينا par Face ولا par YouTube، يقولوا لنا ودي واش عندكم، الا عندكم هذه الا عندكم هذه. les clients تاعنا اللي demandاونا ال bahut، اليوم راح ندوروا لهم ونشوفوا شوية فيهم. جبنا لكم عندي quatre bahuts، هادو كاع في ال nouveau وال métrage متخالفين، bahut مخدوم في ال hêtre. تفضل معايا. وال bahut la couleur تاعو، هاوليك ال bahut، هاي la finition تاعو كيفاش دايرة، خدموا له رايه ترك. عندك هنايا باب ب les clés تاوعو بالمفاتح ديالو، هاي la finition داخل. هذا bahut الاول هذايا وراه في المتناول. هذا ال bahut كان يدير 98، درنا له 93 وفيه مازال فيه مساعدة. تفضل معايا نزيدو نشوفوا ال bahut deuxième، هاو ال encadrement تاعو كيف مخدوم. هذا ال bahut الاول. ال bahut deuxième هاولي. هذا ال bahut هذا grand bahut، هذا كبير على اللي شفتوه الاول. هذا في ال marron chocolat، حاجة في الشباب. هاي ليك la finition toujours، ها la finition تاعو. هذا كاع le hêtre massif، حنا نخدمو première matière، ما نخدموش ال copie ولا. هاي la finition تاعو كيفاش داير. هذا très simple classique، bahut classique. هذا فيه 2 متر 20. عندنا les clients تاعنا demandاونا les bahuts حاجة صغيرة، حاجة صغيرة بزاف. à chaque fois يقولوا لنا les bahuts صغار، les bahuts صغار، les bahuts صغار. جوز معنا تشوف. عندنا bahut هذا في فيرزاتشي فيه متر و60، هذا هو ال bahut الصغير كامل عندنا هنا في المحل. واليوم راه عندنا مفاجاة، راح نقول لكم واحد الانسان كان يخدم معنا وكان غايب وراه عاود ولا. والمتابعين الكرام تاعنا كان هذا congé، المتابعين الكرام تاعنا ظلوا يقولوا لنا وين راهو وين راهو وين راهو. خويا حليم، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. les clients تاعنا ظلوا يحوسوا عليك، فهمهم في هذا. السلام عليكم، مرحبا بكم toujours في اثاث ثقة، وسمحوا لي على اللي كنا غايبين في الحجر الصحي. الحمد لله يا ربي، ربي يرفد علينا هذا البلاء ان شاء الله، وان شاء الله عندنا دائما جديد، وان شاء الله منا الفوق toujours كاين جديد، ومازال نكمل لكم في les bahuts. هذا ال bahut هذا مخدوم بال hêtre، فيه deux portes ouvrantes و quatre portes tiroirs، وفيه la hauteur تاعو فيه 160، حاجة في ال royal خاوتي. و toujours نقول لكم ثاني انا درنا les promotions في les salons، وعندكم معلومة على كل حال. ان شاء الله تبعونا تلقاو الكود تاعنا toujours نحو لكم مليون. كما هضر معكم خونا حليم ومرحبا به العودة تاعو للعمل. عندنا هذا ثاني un autre bahut، bahut هذا ثاني عندنا même l'argenterie تاعو، اللي يحوس على l'argenterie تاعو bahut collectif هو ب l'argenterie تاعو. دوك نوريكم ال bahut، دوك شوية نوريكم l'argenterie تاعو للمتابعين الكرام اللي يحوسوا علينا بزاف. هاوليك ال bahut كيفاش مخدوم، هاي la finition toujours رايه ترك sur le côté، وعندك une porte لهنايا هاي ليك من هنايا، وعندك deux portes هنايا. la finition شابه ما شاء الله. هذا ال bahut هذا عندنا l'argenterie تاعو، كان اللي حاب يدي ensemble complet لل salon ديالو ولا le hall تاعو. هاي ليك هذه l'argenterie، هذه في ال nouveau. هاي l'argenterie وراهي ثاني بسومه معقولة. هاي l'argenterie le hêtre toujours، شو la finition، la finition حاجة الله يبارك ما شاء الله. le hêtre toujours يجي محبوب عليه، محبوب le bois تاعو يشد، حب يقول حاجة في حاجة اللي تاع الدوام، و le même temps la finition في le hêtre. ها la finition هذا الثقة هنايا باش تفرح ال client، soit في كل اللوازم المنزلية، les chambres les salons واش حبيتو. هذا الثقة راهي هنا باش تخدم لكم وتخمم عليكم، واتصلوا برك، اتصلوا بينا حنا نوصلوا عندكم حتى لباب الدار. واش راح نقول لكم، abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime. السلام عليكم.